مساء النور لمواليد برج العقرب، إن شاء الله تكونوا بألف خير وألف صحة جيدة. البرج الشهري لشهر 12 2022، كل عام وأنتم بخير. أشرفت السنة على الانتهاء، يا ترى شو هو يلي ناطركن؟ عقرب، هيدا الشهر رح يكون في نوع من الحرية ببعض الاختيارات بالنسبة للتحرر من أشياء صلكن فترة مرتبطين فيها، إن كانت مش عم تخدمكم بالوقت الحالي كعمل لا ينتج مثل ما لازم، أو علاقة مش عم تعطيكم النجاح الكافي أو التقدم، أو ترسيم العلاقة، أو علاقة ثلاثية ربما أنتو فيها أحد الأطراف اللي مش عم بيوصل لحقوقه. رح يكون عندكم حالة من التحدي لهذه الظروف اللي ما عم تعطيكم النجاح أو التقدم، مخليتكم واقفين بنفس المكان. رح يكون عندكم فكر جديد بنسف هالمعتقدات يلي إلكن فترة مثل كأنه بتطنشوا لحتى تستمروا، لكن أنتم غير سعداء. So هو تغيير، ولكن تغيير سريع بدون أي تفكير، بدون حتى ما تنتبهوا إنه قررتوا تغيروا. فجأة رح يكون هذا الشعور طاغي عليكم، لكن رح يؤدي إلى الحرية وسعادة أفضل. ماليا الوضع ثابت، هناك بعض الأموال القادمة لكم، cash money، مصاريف رح تقدروا توفروا لأشياء وتوفوا بعض الديون. إذا حبيتوا تعرفوا أكثر تواصلوا معي على موقعي لشراء قراءات خاصة www.mjtarot.com، والواتساب 001 813 520 6928 اللي بحب يعرف أكثر. بالنسبة لأرقام العقرب هيدا الشهر هي 3 15 28 13 27 9. وأما ألوان العقرب رح نشوف الأزرق بكل درجاته، وأيضا ألوان المحيط واللون الأخضر واللون الرمادي. بالتوفيق للجميع.